جبت لكم كوكوطات، شوفوا قدم تاع بكري تاع زمان تاع جداتنا كامل، نسقموهم ونقيوهم ونديوهم اللي يخدم لنا الكوكوطات. شهر رمضان ان شاء الله وجاي في الطريق. مالوش شرينا لهم هذه Pour Idéal، هذا décapant تاع la graisse. ولا جبنا هذا الكوكوطه، شوفوا خواتاتي، شوفوا كوكوطات قدم حاجة خير تاع دوكا، هادو ثقال تاع بكري، نخدمو لهم نعاودو نخدمو لهم الواسمو. شرينا لهم هذا نديرو لهم يديهم صفارة، نعاودو لهم les joints والدنيا، ونديوهم قبل شهر رمضان وطي فيهم الماكلة مليحة وكامل. شوفوا درنا لهم هذاك ال décapant كامل، راح نديرو، شوفوا درنا الماء سخون هنا، درنا الماء سخون وخليناه بعد، خذينا شوفوا الماء دافي، ماشي دافي سخون لازم ناخذو هذا. شوفوا هذا هو مليح وين يتباع هذاك تاع الخارج، خير من اللي الاخر يسلك هذاك الدواسي، هذا ما يخبش لنا الكوكوطات ني والو. نبداو على بركة الله، نشوفوا لا يهم ترى هذا عنده فعالية ولا لا. لا نشوف هكذا قباله قدامكم بالاوساخ تاعها وكامل، نديت لها ونشوفها لا تخرج قدامكم على المباشر. شوفوها، نبداو على بركة الله. انا حطينا هذا باه ما يواسيناش الواسمو تاعنا، le plan travail تاعنا وين نخدمو. نبداو نحكو نشوفو ترى المفعول تاعو مليح ولا لا. لا خزر خواتاتي، شوف خزر بعينيكم، ما نخبي عليكم ما والو. نتوما خواتاتي درتكم هكذا. نبداو نحك، شوف نشوفوا لا عنده فعالية. شوفي عندك كوكوطه تاع بكري قديمة تاع عجوزتك تاع يماك، ترميهاش. ماشي كيما دوكا نروحو نشريو هذوك الكوكوطات الخفيف تاع الشناوه يحرقونا ولا يصيبوهم حرقوهم من يديهم هم من رجليهم، هاي طارت في وجهها. هادو ما كاش كيما تاع بكري، نكذب عليك. هادو les modèles تاع دوكا وكان هادو تاع بكري هما الصح. طيب لك ما شاء الله، ردي بالك ترميها، خبيها، نظفيها رمضان، وجديها، بدلي لها غير les joints، حكيها وتولي تشعل. راهم كاين les produits على كل الانواع، وقعدي تحطي فيها. شي كيما دوكا اجري شري هذيك الكوطه تاع الشناوه وما تعرفيها تصدق لك ولا لا لا، وتشريها بشحال. هادو تاع بكري ما شاء الله هما الصح. شوف، شوفوا هذه الجهة، شوف قدامكم، دوروا الجهة هذه، شوف. شوفوا تضحكوا عليا خياتي، انا عمري ما شريت كوكوطه هذوك تاع دوكا، ماشي question دراهم ولا، الحمد لله واحد ينجم يشري فيهم، بصح ما كاينش كيما هادو تاع بكري، غير اللي ما يعرف لهمش. شوفوا الحاجة تاع بكري مش كيما تاع دوكا في اي حاجة، نكذب عليك. هاك غدا تحكي فيها مليح مليح هكذا. شوف نبقاو نحكو حتى نكملو، ومن بعد عندنا هادو في les coins عندكم. شوف brosse à dents تاع وليدك تاع بنتك قديمة ما ترميهاش، خذيها هذيك فرشاه الاسنان ودخليها في les coins منه وبداي تحك هاك. شوف ها قدام خواتاتي، ما نخبي عليكم ما والو. شوف شوف نحينا بزاف la graisse. شوف la graisse ها قدامكم. نقيو، بعد ناخذ ندخلوها في الماء الساخن. شوفوا خواتاتي راهم، شوفوا نقيناهم، شوفوا حاجة تاع بكري، تاع بكري مستغناوش عليها، تاع امك، تاع جداتك، تاع جوزتك، ما ترميهاش، استغليها، عاودي نقيها، ديرها غير ال produit ونقيها. وديروا في بالكم يا البنات دوكا هادو الامور تاع دوكا صح شبان وكامل وهادو اللي يغلقوا هذوك الكوكوطات والواسمو، بصح ما كاينش كيما حاجة تاع بكري. حتى الاواني المعدنية ولا في البلاستيك ولا في الاثاث، حاجة تاع بكري كاش منها كيما تاع دوكا. خواتاتي ان شاء الله الخطرة الجاية ندير لكم على الاثاث المنزلي، حاجة تاع بكري، حاجة dure، حاجة شابه، حاجة هامة اللي ما نستغناوش عليها. ردوا بالكم ترميو حاجة تاع بكري، عاود استغلوها ونوجدوها شهر رمضان ان شاء الله اللي يدخلوا علينا بالصحة والهنا على الجميع ان شاء الله. وشوفوا وبقوا على خير، وما تنساوش تفعلوا الجرس وديروا البصمة، وبقوا على خير خواتاتي.